أطلب من أختي ورئيستي داخل جمعيتنا وطني الأستاذة سهام نجوي، كما أطلب من الأخت عزيزة وتحياتي للجميع، وتحية نضالية للمناضلين والمناضلات الاقوياء اللي كيموتوا على الوطن ديالنا. الله يشافي ملكنا والله يداويه والله يجعل المغرب ديما يبقى سالم. تحياتي لكم. السلام عليكم. سمحوا لي على هادشي كيقول لي التعبير، ولكن غنشكر ولدي اشرف اللي بهذا التكريم هذا صار ليا وتكرمت في الميلاد ديالي. انا بنت السلطان، انا بنت درب اليهودي، سيده ديال خلق درب اليهودي، ولكن سهرات في المدينة القديمة وتشبت بالاصول ديالها وداكشي. كنشكر وليداتي كاملين اللي هنا، كلهم كنحسبهم وليداتي، كلشي كنحسبهم وليداتي. الله يشافي ملكنا والله يحفظ المغرب ديالنا. هادشي اللي غنقول، مغربنا يعني بلد الامان والامن، وسيدنا الله ينصرو، الله يشافيه، الله يخلي ليه صحيحته، الله يجمع لمتنا، الله يحفظكم. وشكرا على الحضور، شكرا بزاف على التسجيل، على التواصل. وكنشكر الخلاصة كلها ولدي الزاوي، هذا العقل والقلب وكاع الحاجة اللي كتشوفوا في الدنيا هي هذا. والله العظيم نزيد عليك انت عزيزه، هادو الناس يعني نقول لك ديما مفخرين بيا وديما رافعين ليا من المعنويات ديالي، واخا كبرت واخا شرفت باقي هادشي ليا وباقي. شكرا. اطلب من اخي وصديقي استاذي الفاضل سيدي عبد العزيز حنان تقدم معنا باش يسلم لنا trophée المكرم سيدي عبد العزيز.